Hey les filles, j'espère تكونوا بخير, j'espère تكونوا ça va. Direct للكوزينه parce que ما نوضتش بكري, donc قلت خلاص معليش نبداو la journée تاعنا directement في الكوزينه. نضاري هكا ندير لكم skin care صباح, نوض نبارطاجي معكم واش ندير في la journée. راني نخرط, راني نخرط, راني نكذب, est-ce que راني نكذب؟ ما على باليش. اصبروا، نضاري نبارطاجيكم، ما تكذبوش نتوما اللي ما تكذبوش، انا نضاري نبارطاجيكم. ايه صح، des fois هكا ندير لكم مونتاج بلي درت ندير لكم une routine تاع الصباح، ما تخرطوش عليا. Vérité les filles، شوفوا، شهر تاع رمضان راكم تعرفوا déjà ما ترقدوش بكري ومن بعد ما تنوضوش بكري، تسمى ما تتلف لكم كامل، راكم تعرفوا، وما تتجاراو باش تحطوا كلش في الوقت وتنوعوا وديروا les plats شابين et tout، donc راكم تعرفوا بلا ما نوصيكم. المهم شهر رمضان انايا في la cuisine صح. دوكا ديسيديت ندير شطيطحة دجاج. Bon، كنت نهضر مع صاحبتي، قلت لها، تلفت لي واش ندير plat هذه، قالت لي est-ce que درتي شطيطحة دجاج من قبل؟ قلت لها non. So راح نديروه وراح ندير بوراك وملاحة no because يعني خلاص بالكم بلي غراسة تاع البارح دقت زوج خطرات هكذايا و c'est bon وما كليناش. واش ولينا ناكلو؟ مملحات. كنت déjà قلت لكم بلي ناكلوهم، دوكا éliminer المملحات، شربة بوراك maximum، وبوراك زوج حبات، زوج حبات. يا بنات، يا بنات، يلي ما خلفش بنات ما شبعش من الحنية وما دقش الحلويات. حلو الأيام في عينيا علشان خلفت بنية. شوفوا المرأة صح حاجة عظيمة. Bonne fête كاع من ليكم les filles. شوفوا، صح لي ما خلفش بنية مشبعش من الحنية، صح كلش هو على الأنثى. شوفوا كي يكون عندكم طفلة الدنيا وما فيها. فهمتي انا بكري كيفاش كانوا يخمو؟ ما نكذبش، فهمت بكري كيفاش كانوا يخمو اختي؟ الطفلة هي الصح، كانوا يخمو عوج. المهم بكري باش يورتو بالك عقلية شوية. L'essentiel نتوما متعلموش ولادكم هاد العفايس. هي صح المرأة هي الصح، بصح ثاني اللي جا هذاك هو، طفلة طفل، ديك العقلية تاع بكري والله ما مليحة. ديروا la pression مساكن المرأة الحامل، c'est pas bien والله. المهم les filles، شطيطحة دجاج طابت، دوك نوريها لكم. وهنا قلت باينه بلي ما نوليش وحدي، نجي عندكم راكم تونسوا فيا. ها.